رقم أمريكي للواتساب من برنامج ال Text Free، الحصول على كود التفعيل للواتساب بشكل مجاني بسهولة تامة بأربع خطوات. كيف صديقي بدك تفعل الواتساب ويوصلك كود التفعيل بدون ما تشترك بشكل مجاني من برنامج ال Text Free وتحل مشكلة عدم وصول كود التفعيل للواتساب؟ بهاي الخطوات اللي راح اقوم بشرحها امامكم. مثل ما بتشوفوا تفاعل معنا الواتساب برقم امريكي من برنامج ال Text Free. اول خطوة صديقي بتنزل برنامج السيرفرات، رابطه اسفل الفيديو في الوصف، تتصل بسيرفر ولاية نيويورك. برنامج السيرفرات بيحتوي على عديد السيرفرات الامريكية، تتأكد انه برنامج السيرفرات متصل معك على السيرفر الامريكي، بعدين بتفتح برنامج ال Text Free، تضغط هنا على هذا الخيار في الاسفل، خيار انشاء حساب جديد، يجيب لك الواجهة التالية، فتضغط هنا على خيار sign up في الاسفل. هون اذا طلب منك السماح بالوصول للموقع فبتضغط على خيار continue وبتعطيه حصرا السماح بالوصول للموقع بشكل مؤقت او بشكل تقريبي. هون بتحط احدى الاكواد الامريكية، رح نحط الكود 412، نختار اي رقم من هدول الارقام بشكل عشوائي ونضغط هون على هذا الخيار. هون باول سطر لازم تحط بريد حقيقي موجود في جهازك، بتحط اي Gmail صديقي، وبثاني سطر بتحط كلمة password من حروف ورموز وارقام، ترجع بتكرر كلمة ال password بالسطر الثالث، تضغط على خيار التسجيل بعد ما تختار العمر. هون يجيب لك رسالة الخطأ صديقي، بترجع إلى برنامج السيرفرات، بدل على غير سيرفر السيرفرات الأمريكية وروح لإعدادات الجهاز، بدل الوقت الزمني، حط الوقت الزمني على الولايات المتحدة الأمريكية، حط على ولاية نيويورك. مثل ما بتشوفوا سجل معنا دخول وحصلنا على رقم أمريكي، رقم جديد. نضغط هون على خيار الحصول أو تأكيد الحصول على هذا الرقم الأمريكي وبنعطيه السماح الوصول لجميع الأذونات. هون بيعرض عليك الاشتراك أو مشاهدة إعلان بمقابل الحصول على هذا الرقم، فتضغط على هذا الخيار في الأسفل. فتح معنا برنامج ال Text Free وهذا هو الرقم بيظهر أمامكم. نضغط على خيار copy وبناخذ الرقم الأمريكي إلى برنامج الواتساب. في خطوة كثير مهمة لحتى نحصل على كود التفعيل بشكل مجاني. أول خطوة بنروح إلى البريد الوارد لنفس الحساب يلي سجلنا فيه دخول في برنامج ال Text Free، ونضغط على خيار هذا اللي بيظهر أمامكم تأكيد الحساب، بيجيب لك تم التحقق من عنوان بريدك الإلكتروني. فهلا بنرجع إلى برنامج ال Text Free وبنروح نفعل الواتساب بهذا الرقم الأمريكي. بإمكانك طبعا الحصول على رقم ثاني من داخل إعدادات برنامج ال Text Free. هلا رح نشرح هاي الخطوة أمامكم يا شباب. بنفتح برنامج الواتساب، بنحط +1 نداء الولايات المتحدة الأمريكية وبنضيف الرقم أمامكم، بنحذف من بداية الرقم نداء الولايات المتحدة الأمريكية، وهون بمجرد ما تضغط على موافق الرقم محظور مع الأسف. إذا بدك تفك الحظر عن هذا الرقم صديقي بتكتب هاي الجملة أو هذا الكلام على برنامج الواتساب وبتضغط على إرسال، راح ينفك الحظر عن هذا الرقم خلال مدة كأقصاها 24 ساعة. وإذا صديق بدك تبدل الرقم، ما بدك تنتظر وتحصل على رقم ثاني، كل اللي عليك إذا بدك تحصل على رقم ثاني صديقي بترجع إلى برنامج ال Text Free صديقي وبتضغط على خيار تبديل الرقم، نضغط على خيار الإعدادات. إذا طلب منك هذول الاقتراحات بتختار أي خيار وتضغط على خيار continue. تضغط صديقي على أول خيار account info، بتضغط بعدين على 3 نقاط بيظهروا أمامكم، تضغط على هذا الخيار تبديل الرقم وبتضغط على خيار continue، بتحط أي كود من الأكواد الأمريكية. رح نحط هذا الكود اللي بيظهر أمامكم، أعطانا مجموعة أكواد بتختار أي كود. رح نختار رقم من الأرقام بشكل عشوائي أيضا وبنضغط على خيار continue. مثل ما بتشوف تبدل معنا الرقم الأمريكي وحصلنا أيضا على رقم ثاني من كود 743. نضغط على خيار copy، بنرجع إلى برنامج الواتساب، وهيك بيكون حصلنا على رقمين أمريكيين، رقم ثاني رقم جديد إلى برنامج الواتساب. الرقم شغال، بنضغط على موافق وبننتظر ثواني، الرقم راح يعد معك بشكل تلقائي خلال ثواني. ولو عرض عليك أو أرسل لك رسالة برنامج ال Text Free، مضمون هاي الرسالة لازم تشترك في برنامج ال Text Free لحتى يوصلك كود التفعيل. فقط صديقي بتتجاهل هاي الرسالة وبتروح على البريد الوارد، بتحدث البريد الوارد، راح يوصلك رسالة نصية بتحتوي على كود التفعيل بشكل مجاني لبرنامج الواتساب. وصلنا رسالة الدفع مثل ما بتشوفوا، نحن بدنا نحصل على كود التفعيل بشكل مجاني، فبنرجع على البريد الوارد مثل ما بتشوفوا بنحدث واجهة. ها هي رسالة بتاريخ اليوم بتظهر أمامكم، بتحتوي على كود التفعيل للواتساب. فبناخذ كود التفعيل وبنفعل الواتساب بهذا الرقم الأمريكي يلي حصلنا عليه من برنامج ال Text Free. بهاي الخطوات البسيطة والسهلة صديقي بإمكانك الحصول على عديد الأرقام الأمريكية. من برنامج الأرقام الأمريكية برنامج ال Text Free. شرحنا جميع الخطوات الصحيحة وحل مشكلة برنامج ال Text Free وحل مشكلة عدم وصول كود التفعيل للواتساب. مثل ما بتشوفوا تفعل معنا الواتساب بشكل مجاني من برنامج ال Text Free برقم جديد. لا تنسى صديقي تفعل التحقق بخطوتين. مثل ما بتشوفوا نهاية الرقم بيظهر أمامكم نفس الرقم من برنامج ال Text Free. لهون بيكون انتهى شرحنا يا شباب. أي مشكلة اكتبوا لي بالتعليقات، أنا جاهز أرد عليكم وأساعدكم في حل أي مشكلة ممكن تواجهكم. دمتم بخير، تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.